ابي احط مكياج، مش حقه مكياج بعد، ترى مو عرس. وليش ما تحط بالله انا حجزت لها موعد؟ روحي محط اللي تبينه. خفيف مو تكثرين. اقول ريم يمه اللي تبينه حطيه، على كيفك حطه ثقيل. يمه حياتي انا بعد ابي. تبين تحطين ميك اب يمه؟ اي بس حطي ناعم، انت ناعم احلى عليك، شفتي خفيف يمه؟ يلا روحي. خربيك انت خربيه. هو كذي يعني ان الام تربي والخاله تخرب.